السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم كاملين، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. كيف ما كتشوفوا معايا، اليوم غنتكلم لكم على السيكان ديال العقيق اللي كنخدم. وبطبيعة الحال اليوم ما غنوريكمش الكتالوج، لانني déjà وريته لكم في الفيديو اللي فات. اليوم غادي نوريكم الطريقة ديال الخدمة اللي كلشي كيقلب عليها، وغادي تكون ان شاء الله بالتفصيل، غتكون مقسمة الاجزاء، وهذيك الاجزاء ما غاديش نطول فيها بزاف باش ما يجيكمش يعني الفيديوهات طوالي. غادي نحاول انني نختصر لكم الفيديوهات، وكنتمنى تدعموني ونبدا لكم على بركة الله. اشنو كنحتاج؟ كنحتاج العقيق النمرة 8، يكون طبيعة الحال كبير. ممكن تاخذوا جوج الانواع اولا نوع واحد. انا خديت الفريزه وخديت العقيق الابيض وخديت الخيط رقم 6، رقم 6 يكون غليظ. خديت القياس ديال الخيط ديالي وعملت فيه عقيقة فريزه عقيقة، عملت ربعه العقيقات. وغادي ناخذ الطرف ديال الخيط وغادي نقادهم، يعني دوك الريوسه، باش ما تجينيش جهة ناقصه وجهه زايدة، يعني باش يبقاو عندي في نفس يعني نفس القياس. غادي ناخذ هذيك العقيقة البيضاء وغادي نرجع فيها نفس الخيط كيف ما كتشوفوا معايا، باش غادي تكون عندي واحد العين او لا حلقة. هذيك الحلقة اللي غنخدمها دائما بالصبع ديالي، وغادي نجر عندي الخيط حتى كتصغر، وغادي نشد الجهة الثانية ديال الخيط هي اللي غادي ندخل في هذيك الحلقة كيف ما كتشوفوا معايا. صافي. ومن بعد كتكون عندي واحد العقدة، هذيك العقدة ما خاصهاش تبقى عندي برا، يعني ما خاصهاش تبان، خاصني ندخلها لداخل باش نثبت الخيط ديالي وتجي الخدمة متقونه ويعني ما مرخياش، يعني تجي واقفة الخدمة. كيف ما كتشوفوا معايا هذيك العقيدة راها دخلات لداخل، يعني غادي ندخلها لداخل. اي دابا دخلات وكنزير une fois كنخدم وانا كنخدم انا كنزير، انا كنخدم انا كنزير باش كتجي الخدمة واقفة. صافي. غادي نستمر، غادي نشد جهة من الخيط وغندخل فيها فريزه، والجهة الثانية غندخل فيها فريزه وغندخل فيها عقيقة. كيف ما قلت لكم ممكن تخدموا غير بنوع واحد ديال العقيق، وبطبيعة الحال يكون كبير باش ما يعذبكمش. صافي. من بعد كترجعوا الخيط في نفس العقيقة وكتشدوا الجهة ديال الخيط الاخر هي اللي كتدخلوا في هذيك الحلقة، وكتجروا مزيان باش ما كتبقاش تبان ديك العقيدة. دائما كتبقاو كتستمروا على هاد المنوال هذا حتى كتكملوا القياس اللي عندكم، يعني في التربيعه كتحسبوا شحال بغيتو نتوما في التربيعه ديالكم، يعني ال sac واش بغيتوه كبير او لا صغير. وصافي. من بعد غادي نوريكم يعني كيفاش تدوروا مع السطر، يعني كيفاش تعملوا الجهة الاخرى، يعني كتستمروا دابا. صافي كتبقاو غاديين على هذا ال système هذا قلت لكم، كيف ما قلت لكم حتى كتكملوا. دابا غادي ندور الجهة الاخرى، غادي ناخذ طرف ديال الخيط جهة معينة اللي بغيتو، غادي نعمل فيها فريزه وعملت فيها عقيقة، وغادي نعمل فيها فريزه. غنشد نفس الخيط وغنعاود نرجع هذاك الخيط في نفس العقيقة حتى كتكون عندي حلقة. يعني هذه قاعدة عامة. صافي دابا ولات عندكم قاعدة عامة غادي تشدوها معايا. صافي. ومن بعد غادي نشد هذاك الجهة الاخرى ديال الخيط وغادي ندخلها في هذيك الحلقة وغادي نعقد. وانا كنخدم كيف ما قلت لكم، انا كنزير الخدمة ديالي مزيان باش كتجي واقفة. كيف ما كتشوفوا معايا الخيط ها هو دار الجهة الثانية، يعني باش غادي ندور انا للسطر الثاني، وغادي نشد هذيك الجهة التحتانيه غادي نعمل فيها عقيقة وغادي نعمل فيها فريزه وغادي نعمل فيها عقيقة. غادي نشد هذيك العقيقة غنرجع فيها نفس الخيط. راه كلشي موضح في الفيديو، ولا ما فهمتوا شي حاجة عاودوا رجعوا الفيديو وغادي تفهموا مزيان. صافي كنشد الجهة الثانية ديال الخيط وكندخلها في هذيك الحلقة بطبيعة الحال، وكنزير الخيط ديالي مزيان. صافي من بعد كناخذ هذيك الجهة اللي على اليسار وكندخلها في هذيك الفريزه. بحال هكاك. صافي من بعد هذيك الجهة نفسها نيت كندخل فيها عقيقة والجهة الثانية غندخل فيها فريزه. وغادي نشد هذيك العقيقة وغنرجع فيها الخيط حسب القاعدة ديالنا اللي اتفقنا عليها، وغادي ندخل الخيط.